عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية. وهذه الحلقة رقم 925، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. وهذه الحلقة لا زلنا فيها مع الدولة الأموية، هذه الحلقة الثانية، ونحن في محور رفض رفض العدل، رفض الوعظ بالعدل. الأمويين قبل أن يؤمنوا ويدخلوا في الإسلام كانوا هم طبعا من زعماء قريش، وقريش كانت بتزعم إن لو ربنا عايزنا نؤمن هنؤمن، ربنا مش عايزنا مش هنؤمن. يعني هو الإنسان الفاجر يبلغ به فجره إلى أن ينسب فعله وفجره إلى الله جل وعلا، اللي هو عبر عنها الصوفية فيما بعد بكلمة وحدة الفاعل. فقريش قالوا هذا الكلام وقالوا قبليه الناس، وربنا رد عليهم وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا اباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل الى البلاغ المبين. يعني ربنا ادى لكل انسان حريه الايمان والكفر وحريه الطاعه وحريه المعصيه. لما انت بقى تعصي ماشي، لكن تعصي وتقول ربنا اللي عايز كده، انت بتفتري على الله كذبا. وربنا سبحانه وتعالى قال وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم انهم لا يخرصون. يعني لما كانوا بيعبدوا الملائكه وقال لك كده ربنا عايز كده، لو شاء الله ما كان يمنعنا. بعد كده الامويين طبعا دخلوا في الاسلام، وبعدين بعد كده تآمروا، وكان عملائهم بقى او الخدامين بتوعهم ابو بكر وعمر وعثمان وغيره اصبحوا هم الخلفاء. ومن بعد كده الامر وصل الى الامويين واسسوا دولتهم واعادوا القول بان ربنا اللي عايز كده. لما قتلوا الحسين قال لك ربنا اللي عايز كده، ولما عملوا انتهاك المدينه قال لك ربنا اللي عايز كده، ولما ضربوا الكعبة بالمدينة ربنا اللي عايز كده. فكانوا يبررون أفعالهم بنسبة أفعال من الله جل وعلا. وده بقى الذي صار عليه الأمويون، خصوصا بعد أن تأكد سلطان بني مروان اللي هو مروان بن الحكم ابن عبد الملك ابن مروان، بعد كده ابن الوليد ابن عبد الملك، بعد كده سليمان ابن عبد الملك، بعد كده عمر ابن عبد العزيز، بعد كده يزيد ابن عبد الملك إلى آخره. حكاية إن ربنا اللي عايز كده دي نهض لها أو لمواجهتها عالم محترم جدا اسمه معبد ابن خالد الجهني، وقال لك لا، ده مش قدر ربنا، ده انتوا اللي بتعملوا كده. ورفع كلمة اسمها لا قدر والأمر أنف. يعني الحكاية مش هي قدر ربنا مسلط علينا، لا ده أنف، رغم أنوفنا وأصبحت بقى الكلمة دي كلمة مشهورة جدا، وسمي أصحابه بالقدرية. القدرية بقى المعنى بتاعها الذين يؤمنون بالحرية الشخصية ومسؤولية الإنسان عما يفعله. مش تعمل زفت لا مؤاخذة وتقول ربنا اللي عايز كده، لا، أنت مسؤول عن هذا. فعلى فكرة المذهب ده كان مذهب رائع جدا، وهو هو أساس المعتزلة فيما بعد. وعشان كده الجماعة لما استمر الظلم في الدولة العباسية كانت القدرية مكروهة جدا، وعملوا احاديث بقى. كانت الدوله العباسيه الدوله بقى اللي عملت توسعت في الحديث، فعملوا احاديث في لعن القدريه وشوهوا تاريخهم. وخاصه بقى ان الجماعه اللي هم الحنابلة بالذات كانوا اسوأ الناس في صناعه الاحاديث. المهم، معبد ابن خالد الجهني انتقل الى البصره وقابل شيخها الحسن البصري وقال: يا ابا سعيد، هؤلاء الملوك يسفكون دماء المؤمنين ويأخذون أموالهم ويقولون إنما تجري أعمالنا على قدر الله، ربنا اللي عايز كده. فرد عليه الحسن البصري، وكان طبعا هو فقيه البصرة في ذلك الوقت، فقال: كذب أعداء الله.
ومعبد لم يقتصر على أنه يعني يرفع لواء الحرية لا قدر والأمر أنف، وإنما شارك في الحرب ضد الحجاج لما ثار جيش ابن الأشعث اللي بعته الحجاج خاطر يحارب رتبيل اللي في ما يعرف الآن في أفغانستان، ورجع الجيش وحارب الحجاج، وبعدين الحجاج غلبوا في الموقعة المشهورة اللي هي دير الجماجم، وأسر معبد وجيء به إلى الحجاج. فالحجاج بقى عايز يعني يريد أن يستلذ بإذلاله، فكان يعذبه الحجاج، يعذب معبد ويسخر منه ويقول له يا معبد كيف ترى الله قسم لك؟ تشوف ربنا عمل فيك ايه؟ أي أن إرادة الله جل وعلا قسمت أن نكون معبد أسير الحجاج. فقال له معبد يا حجاج خلي بيني وبين قسم الله، فإن لم يكن لي قسم إلا هذا رضيت به. يعني سيبني ماشي، يعني شيل الأغلال عني وسيبني وأنا همشي، أنت اللي عملت فيها كده مش ربنا. قال له يا حجاج خلي بيني وبين قسم الله، فلم يكن قسم إلا هذا رضيت به. فالحجاج قال له يا معبد أليس قيدك الله بقيده؟ فقال له يا حجاج ما رأيت أحدا قيدني غيرك، فأطلق قيدي، فإن أدخله قضاء الله في يدي رضيت به. قال له أنت اللي أيدتني، شيل الحديد عن إيديا وشوف بقى هل ربنا بقى هينزل ولا لا. أنت اللي أيدتني مش ربنا. أمر الحجاج أن يظل تحت التعذيب حتى مات بعد سنة 80 هجرية. جاء على أثره عالم محترم آخر اسمه غيلان الدمشقي، وبرضه تابع في حكاية لا قدر والأمر أنف، وكانت له علاقات ويعني مناقشات مع الخليفة العادل عمر بن عبد العزيز. وعمر بن عبد العزيز يعني تتبع مظالم أهله الأمويين، وبقى يصادر حاجاتهم ويبيعها في الأسواق. غيلان الدمشقي كان هو الذي يتولى ويقول بقى يقف في السوق يقول تعالوا خذوا حاجات المفسدين، خذوا حاجات الظلمة، تعالوا إلى متاع الخونة، تعالوا إلى متاع الظلمة، تعالوا إلى متاع من خلف رسول الله في أمته بغير سنته وسيرته. وبعدين مر به بقى هشام بن عبد الملك، وما كانش لسه خليفة في ذلك الوقت، فغضب ونظر إن تولى الخلافة لابد أن يقطع يدي غيلان ورجليه. وفعلا لما تولى هشام الخلافة هرب غيلان، وهرب معه صاحبه صالح إلى أرمينية يدعوان للثورة على هشام وعلى ضربه. فاعتقله أعوان هشام وجيء به إلى هشام في دمشق. فقال هشام زعمت أن ما في الدنيا ليس هو عطاء من الله لنا، يعني ده انت بتقولون الحاجات اللي عندنا دي ربنا مش اداها لنا. فقال له غيلان اعوذ بجلال الله ان ياتمنا خوانا او ان يستخلف الخلفاء من خلقه فجارا. شوف بقى الشجاعه. فامر هشام بحبسه، وكان غيلان من فصحاء الكتاب واكثرهم اتباعا من الناس. فاستمرت رسائله من السجن، وراى هشام ان يقتله بفتوى دينيه، فسلط عليه الأوزاعي. الأوزاعي ده راجل حقير جدا من أعوان السلطة، فمتعاون مع الأمويين، وبعد لما الأمويين سقطوا تعاون مع العباسيين وعمل لهم حديث الردة، يعني اللي هو قتل المؤمن بثلاث حاجات وبتاع. دارت بين الأوزاعي وغيلان مناظرة، وبعدين غيلان انتصر فيها بالحجة، فالأوزاعي راح لهشام وأفتى بأن يعذب غيلان الدمشقي وقتله مع صاحبه. فأمر هشام بإخراجهما من السجن وقطع أيديهما وأرجلهما، وجيء بهما إلى هشام ليتشفى فيهما بعد قطع
أطرافهما. فقال لغيلان: كيف ترى ما صنع بك ربك؟ يعني ده قضاء ربنا بقى. فرد عليه غيلان: لعن الله من فعل بي هذا، يعني بيلعن الخليفة يعني. وعطش رفيقه صالح فلم يعطه الأمويون ماء فمات. واستمر غيلان حيا، وتوافد عليه الناس في السجن، يعني بحالته دي يعظهم ويهاجم الأمويين. فقيل لهشام: قطعت يدي غيلان ورجليه وأطلقت لسانه فأبكى الناس، ونبههم إلى ما كانوا عنه غافلين. فأرسل إليه هشام من يقطع لسانه، فقيل له: أخرج لسانك. قال: لا أعين على نفسي، مش أساعدكم أن تقطع لساني. فكسروا فكيه واستخرجوا لسانه فقطعوه فمات عليه رحمة الله جل وعلا. أنا وسلامكم أحبتي من وجهكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.